بغيت ندير لك اختبار الدارجة المغربيه. OK. واجده؟ اه، واجده. انا جائع. فيني الجوع. تعال لترى. اجي تشوف. اذهب الى حال سبيلك. سير الله يعاونك. انا احبك. انا نبغيك بزاف. لقد زرت المغرب واحببته كثيرا. مشيت على المغرب وحماقيت عليهم، بلد غادي انا كل شيء غيسطيني، انا غنتسطى عليهم. انا احمق. انا مسطيه. بغيتي شي واحد دار لك شي حاجة وبغيتي توقفي عند حد بالدارجه، شنو تقولي ليه؟ خويا انا نعطيك الهضرة نيشان، جلس الارض وجمع راسك. هذه اش من مدينة؟ هذه مراكش. برافو عليك. Oui. مشيتي جامع الفنا؟ مشيت جامع الفنا، نعم. مشيت جامع الفنا ومشيت على بعض البلايص بزاف زوينين في مراكش. كاينه واحد الماكلة معروفة في مراكش. اشنو هي؟ دايرة بحالك وكيخويوها بحالك. شنو هي؟ سميت، عطيني الحرف الاول. طا. طن. طنجية. برافو عليك. من بعد هذه الصويره. واو. Oui. برافو عليك. هذا الرباط. الرباط. Oui، هذا الرباط. هذا الطبق شنو هو؟ هذا كرعين. رجلين ديال البقرة. رجلين ديال البقرة. بنينه ياك؟ اه. كلشي ماكله ديال المغاربة. كيجيب الحمص. خصوصا الا صوبوا ولا داروا في الدار كيكون بنين. كتجي بنينه بزاف. هاد البسطيله. بسطيله. Oui. برافو عليك. انا كتعجبني بزاف البسطيله بالدجاج والعسل، تعجبني بزاف. وصلت الحوت والسي. رجعت بنينه. فيني الجوع دابا. نوجدوا لك بسطيله من بعد. هاد الرفيسه، هذا الغذاء كيتناولوه السيدات بعد الولادة. كاع ياك. الحريره المغربية. يا سلام. Oui. هذا الكسكسو بالسبع خضاري. فين هي الصلاة والسلام دابا؟ صلاة سلام على رسول الله، إله إله سيدنا محمد، الله معاه العالي. تبارك الله عليك.